يرى الجميع هذا الصفاء وهذا الاستقرار الذي يسيطر على الأجواء هذه الأيام، والكل يستمتع بدفء الشمس. لكن توقفوا قليلا، احذروا، فهذا الهدوء ما هو إلا خدعة جوية كبرى. تمتعوا بهذه اللحظات قدر الإمكان، لأن ما يلوح في الأفق ليس مجرد أمطار عابرة أو سحب صيفية. نحن نتحدث عن تغيير شامل وجذري في الحالة الجوية. نعلن عن فتح صفحة جديدة من العواصف والرياح التي ستعم ربوع المغرب من شماله إلى جنوبه. في هذا العرض المفصل سنرافقكم خطوة بخطوة، ونحلل توقعات 15 يوما القادمة بكل دقة. هل أنتم مستعدون لهذا التحول؟ هيا بنا نكشف الحقيقة. لكي نفهم حجم هذه العاصفة القادمة، لابد أن نعود إلى الوراء قليلا لنحلل الوضعية الحالية. هذا الاستقرار الذي نعيشه هو ما سيجعلنا ندرك قوة الصدمة القادمة. السبب الرئيسي في هذه الأجواء المشمسة هو ما يعرف بالمرتفع الأزوري. لتبسيط الأمور، تخيلوا هذا المرتفع كأنه جدار أسمنتي ضخم أو درع جوي هائل يتمركز في المحيط الأطلسي. وظيفته هي حمايتنا ومنع المنخفضات الممطرة من الوصول إلينا. هذا الدرع سيبقى صامدا حتى الثلاثاء 24 من فبراير، وهي فرصتكم الأخيرة للاستعداد، لأن هذا المرتفع بدأ يضعف وجداره بدأ يتشقق أمام الضغوط الأطلسية. لا شيء يدوم على حاله، وهذه القاعدة تنطبق تماما على الطقس. ابتداء من منتصف الأسبوع سنلاحظ أولى علامات التغيير الجذري. سيفقد المرتفع الأزوري قوته، لتبدأ أولى الزخات المطرية الخفيفة والمتفرقة بالتسرب إلينا. يومي الأربعاء 25 والخميس 26 فبراير ستزور الأمطار مناطق محددة: مرتفعات الأطلس الكبير والمتوسط والسواحل الأطلسية الشمالية. رغم أن هذه التساقطات ستكون خفيفة، إلا أنها رسالة إنذار واضحة تقول لنا المنظومة الجوية قد تغيرت فعليا، والحدث الأكبر بات على الأبواب. إنها مجرد مقبلات قبل وصول الوحش الأطلسي المنتظر. الآن نصل إلى الحدث الرئيسي، الفقرة التي ينتظرها الجميع. سجلوا هذا التاريخ جيدا: السبت 28 من فبراير. هذا اليوم ليس يوما عاديا في التقويم الجوي، بل هو نقطة التحول الحقيقية. هنا ستنقلب المنظومة الجوية 180 درجة مع وصول نظام جوي جديد وعنيف. ما هو هذا المنخفض الأطلسي العملاق؟ تخيلوه كمحرك هائل للضغط المنخفض يتشكل في قلب المحيط، يدور ويجمع الرطوبة وبخار الماء ليصنع منها قنبلة موقوتة من الأمطار التي ستفرغ شحنتها فوق المغرب. النتيجة؟ نهاية تامة لمرحلة الجفاف ودخول رسمي في عصر التقلبات العنيفة. مع مساء يوم الأحد 1 من مارس ستبدأ العاصفة بضرب اليابسة فعليا. أول ما سنلاحظه هو هبوب رياح قوية تتبعها الموجة الأولى من الأمطار الغزيرة. في هذا المساء ستشمل الأمطار مناطق شاسعة. في الشمال نتحدث عن العرائش والزان ولالة ميمونة، وبالانتقال للوسط القائمة تطول لتشمل سيدي سليمان، مكناس، الخميسات، وصولا إلى العاصمة الرباط والدار البيضاء وبرشيد وسطات وخريبكة، وحتى جبال خنيفرة وبني ملال ستتلقى حصتها القوية. دون أن ننسى الجنوب في قلعة السرغنة، بن جرير، شيشاوة، أكادير وترودانت. هذه هي البداية فقط. يوم الاثنين 2 من مارس ستتطور الوضعية لتصبح أكثر تعقيدا، حيث ستتوغل العاصفة في عمق البلاد، جالبة معها ظروفا جوية مضطربة للغاية. الرياح ستتحول إلى جنوبية غربية قوية، مما يشكل خطرا كبيرا على الملاحة البحرية بسبب هيجان البحر الشديد في السواحل الأطلسية. رقعة الأمطار ستتوسع لتشمل كافة السواحل الشمالية من طنجة إلى تطوان وأصيلة، والمناطق الداخلية كشف شاون وتاونات وفاس، وحتى منطقة سوس ستكون تحت رحمة تساقطات قوية. فالجو سيكون مضطربا بشكل عام، والحذر يصبح واجبا وطنيا. انتباه، هذه الفقرة هي الأهم في الفيديو. يوم الثلاثاء 3 من مارس من المتوقع أن يكون هو ذروة هذه العاصفة. هنا يتحدث الخبراء عن المستوى الأحمر. هذا المصطلح لا يستخدم للتهويل، بل لوصف تساقطات غزيرة جدا في وقت وجيز، مما يرفع احتمالية حدوث سيول جارفة وتجمعات مائية خطيرة، خاصة قرب الوديان والمناطق المنخفضة. في الصباح ستتركز الأمطار في الشرق والشمال وجدة، بركان، الناظور، وفي المساء ستزحف نحو مراكش وأكادير وصولا إلى كلميم والعيون. الأطلس سيكون في قلب الإعصار مع أمطار متواصلة لا تهدأ. يعتقد البعض أن العاصفة ستمر في يوم واحد، لكن الواقع الجوي يقول العكس. هذه الاضطرابات ستستمر معنا حتى النصف الثاني من الأسبوع. يوم الأربعاء 4 من مارس ستأخذ الأمطار طابعا
عاصفيا ورعديا، حيث سنبدأ بسماع دوي الرعد ورؤية البرق في مدن الشاوية ودكالة وعبدة. الأمطار في المستوى الأحمر ستستمر في محور الرباط البيضاء أسفي. هذا الخير رغم قوته المخيفة إلا أنه يحمل بشرى سارة للفرشة المائية وللموسم الفلاحي الذي كان ينتظر هذه القطرات بفارغ الصبر. حتى يومي الخميس والجمعة 5 و6 من مارس لن تعود الأجواء إلى الاستقرار التام، رغم أن حدة الأمطار قد تقل قليلا مقارنة بالثلاثاء الأحمر، إلا أن الجو سيبقى مضطربا. سنشهد زخات مطرية متفرقة وسماء ملبدة بالغيوم ورياحا باردة تذكرنا بأن الشتاء لم يقل كلمته الأخيرة بعد. المظلات والملابس الثقيلة يجب أن تبقى رفيقتكم حتى نهاية الأسبوع، فهذا الأسبوع هو درس حقيقي في قوة وتقلبات الطبيعة. في الختام، قصة هذه العاصفة تتلخص في كلمة واحدة: التحول. انتقلنا من هدوء ممل بفعل المرتفع الأزوري إلى انفجار جوي أطلسي سيغسل تراب الوطن كاملا. هذه التقلبات هي التي جعلت الأجيال تردد المقولة الشهيرة: أين تركت مارس؟ هذا العام مارس يثبت أنه ملك المفاجآت الجوية. هذه الأمطار هي شريان الحياة لسدودنا ولأرضنا التي عانت من العطش. السؤال الذي يبقى: هل أعددتم أنفسكم جيدا لهذا التغيير؟ وهل أنتم مستعدون لاستقبال هذه الخيرات؟ سنبقى معكم لتغطية كل جديد. شكرا لمتابعتكم، وإلى اللقاء في تحديث جوي آخر.